فاكرين البنت اللي كانت على طيارة في مطار أمريكا في صيف 2023؟ البنت اللي قامت من مكانها وهي بتصرخ بأعلى صوتها وبتترعش وفضلت تترجاهم إن هم ينزلوها من الطيارة، وفضلت تقول لهم وتحاول إن هي تقنع فيهم إن الشخص اللي قاعد جنبها في الطيارة مش بني آدم، مش بشري. أنت حرفيا تقدر تشوف الموضوع في عينيها، الخوف والرعشة اللي هي كانت فيها مش خوف بتاع حد بيمثل، هي ما كانتش بتهزر، هي فعلا كانت خايفة. وطبعا كل الناس اللي كانوا موجودين معاها في الطيارة وقتها فضلوا يقولوا عليها مجنونة او انها سكرانة، وفي الحقيقة ده اللي دايما الناس بتعمله لما عقلهم بيرفض ان هو يصدق حاجة معينة. وبعد الفيديو ما انتشر بدأ خبراء في تحليل لغة الجسد ان هم يحللوا بقى الفيديو ده وحركات البنت دي، وقالوا ان هي ما كانتش بتمثل وان هي بالفعل شافت حاجة، والحاجة دي سببت لها حالة رعب مش طبيعية. بعد الفيديو ده ما انتشر اكتر وبقى فايرل، البنت دي اختفت تماما من غير اي مقدمات، محدش سمع لها صوت ولا عارف هي فين ولا حد عارف يوصل لها. بس بعدها بشهرين البنت دي ظهرت من العدم في واحد من الانترفيوهات بتاعت قنوات الاخبار. وقتها كان فيديو اعتذار بتعتذر فيه على اللي بدر منها في الطياره، او ان هي ممكن تكون خوفت حد منها، وان هي تهيأ لها ان هي شافت حاجه، وشكلها كان متغير تماما. كانت حذره جدا وهي بتتكلم، واخده بالها من كل حرف بيطلع منها، في محاوله مستميته منها ان هي ما تغلطش في ولا حرف وتقول بالظبط اللي هي طالعه عايزه تقوله. وبعدها سكوت تاني، اختفت ومحدش سمع لها خبر نهائي لحد النهارده. انا مش عارف ايه اللي هي شافته، بس اللي انا متاكد منه ان هي فعلا شافت حاجه. الغريب بقى انه الفيديو اللي اتصور على الطياره وجايبها وهي مذعوره وخايفه ما جابش الراجل اللي هي كانت بتقول ان هو مش بشري. الراجل ده ما ظهرش في ولا لقطه من الفيديو. والاغرب بقى من كده ان بعد ما الفيديو بتاعها اتشهر وطلع فايرل مفيش ولا انترفيو اتعمل مع الراجل ده، هي بس اللي اتعمل معاها انترفيو. طيب فين الراجل اللي هي قالت عليه ان هو مش بشري، او اللي قالت عليه ان هو غير شكله وهو جنبها؟ ليه ما اتعملش معاه انترفيو هو كمان؟ ولو انت متابع التيك توك الفتره دي حرفيا هتلاقي التايم لاين عندك كله مليان بنوعيه الفيديوهات، فيديوهات لناس بتشيل وشها وبتقطع جلدها علشان يظهر تحت وشهم الاصلي وش، بس وش فضائي. الحاجه بقى اللي هتفرقع دماغي انه تحت الفيديوهات دي مكتوب ان هي AI generated، او ان هي معموله بالذكاء الاصطناعي، بس هي بالنسبه لي هي حرفيا فيديوهات حقيقيه جدا. احنا بقينا عايشين في عالم احنا مش قادرين نحدد ايه الذكاء الاصطناعي من ايه اللي لا. انا معاك ان هي ذكاء اصطناعي 100%، انا ما بقولكش ان الفيديوهات دي حقيقيه، بس استنى، احنا بنقول او انا وانت بنقول ان هي ذكاء اصطناعي عشان احنا عارفين بوجود الاي اي، او عارفين ان في اداه موجوده ممكن تصنع فيديوهات زي دي. وتاني حاجه عشان المنطق، يعني اكيد مفيش حاجه في الدنيا اسمها ان واحد يشيل وشه ويبقى تحت وشه كائن فضائي، بس مش علشان الفيديوهات دي باين ان هي اي اي. انت عارف الفرق ما بينهم؟ حرفيا عقلك وهو بيشوف الفيديوهات دي لا مش منطقي، ايه يا عم الهبل ده مش حقيقي. بس في جزء تاني من الناس اول ما يشوف الفيديوهات دي لا دي عادي فيديوهات حقيقيه، مش باين اصلا ان هي اي اي. وهنا يا اكسلانس بيبدا الجدل، الانقسام ما بين هو انت مصدق اللي انت بتشوفه ولا لا. ومن وجهه نظري انا كعمر ان هو ده اصلا جانب من الجوانب الرئيسيه اللي الاي اي اصلا اتصمم علشانها، هي حرفيا تخليك مش قادر تميز خالص بين الحقيقي وبين اللي مش حقيقي، علشان بمجرد ما تشوف اي فيديو هو بالنسبه لك انت مش منطقي على طول دماغك تروح لا يا عم ده اي اي، فيديو الناس عاملاه. في حين ان هي ممكن ما تبقاش اي اي ولا حاجه. يعني لو مثلا واحد في يوم من الايام ماشي في الشارع وصادف قدامه ان هو شاف كائن غريب، وعلى طول بمجرد ما شافه طلع التليفون بتاعه وبدا يصور الكائن ده ورفع الفيديو اللي هو صوره على النت، انت عارف الناس هتقول ايه لما تشوف الفيديو ده؟ عارف الانقسام اللي هيحصل، عارف كميه الناس طبعا اللي مش هتصدق الفيديو وعلى طول هتقول على الفيديو ده اي اي. ولو الشخص يا عيني اللي صور الفيديو حاول ان هو يقول لهم لا ده مش اي اي، انا شفت فعلا الكائن ده وصورته بالتليفون بتاعي، هيقولوا عليه مجنون زي بالظبط ما قالوا على البنت بتاعت الطياره مجنونه. احنا بجد وصلنا لمرحله ما بقيناش عارفين الفرق ما بين الحقيقي وما بين الفيك، وصدقني ده مش صدفه. مين اللي له مصلحه في ده؟ طيب كل ده بقى حصل ليه؟ على مدار العشر سنين اللي فاتوا الاف من الناس بل ملايين من الناس قالوا ان هو في اكتر من صدفه شافوا حاجات غريبه، في منهم اللي شاف بالفعل كائنات غريبه، وفي منهم اللي شاف اجسام طايره في السماء. وفي كل مره الحكومه بتاعت الدوله دي، على فكره هي مش امريكا بس، الموضوع حصل في اكتر من دوله، منها الارجنتين ومنها البرازيل ومنها اصلا هنا في افريقيا، كل مره الحكومه بتبقى طالعه مش عارفه ان هي تنفي ازاي او تقول ايه. فيا اما الشخص اللي طلع واتشهر من كلامه اللي قاله على الحاجه اللي هو شافها يا اما بيختفي في ظروف غامضه، يا اما على الجانب الثاني بتلاقيه بعدها بكام شهر في مستشفى الامراض العقليه. ومليان قصص وحواديت من النوعيه دي، او ناس حصل معاهم كده، واخرهم البنت بتاعت الطياره اختفت محدش يعرف عنها حاجه. وكل ده بقى كان على تزامن مع الحاجات الغريبه اللي بتحصل للمشاهير. الموضوع بقى ظاهر زياده عن اللزوم والناس فعلا بدات تاخد بالها، خصوصا مع واحده مشهوره زي سيلينا جوميز. حرفيا مستحيل انك لما تشوف الصورتين دول تقول ان الاثنين دول هم نفس الشخص، الاثنين دول هم نفس البني ادم. فشوف الفيديو ده كده. I think it's safe to say that most of you know a lot
lot of my life, whether I liked it or not. And I had to stop because I had everything and I was absolutely broken inside. And I kept it all together enough to where I would never let you down, but I kept it too much together to where I let myself down. I don't want to see your bodies on Instagram. You know, I will say when I'm with my sister or we're in the car, sometimes like Who Says is one of the songs but I was 16 and that's more of a nostalgic feeling. But Right. no, I don't like listening to myself. غيرها أريانا جراندي والتغيير الشامل اللي حصل في شكلها وفي جسمها وفي طريقة كلامها وفي تصرفاتها. سينثيا ريفوس والتغيير اللي بقى على شكلها، يا راجل ده كفاية شكل إيديها. ايه ده؟ حاجه مش طبيعيه. احنا ما بنتكلمش هنا عن عمليات تجميل او ميك اب مخليهم كده او حتى مرض معين جالهم، احنا بنتكلم على تغيير كامل في الشكل وفي الطباع. عظم اتغير مكانه واتحط في مكان تاني، طريقه كلام، صوت، تصرفات، حركات، كل ده اتغير. شوف سيلينا جوميز تاني، العينين متغيره، البق، الفك، السنان، كل حاجه متغيره، طريقتها نفسها متغيره. ومش احنا اللي قلنا كده، ده الفانز بتوعها اللي متابعينها بقالهم اكتر من 15 سنه هم اللي بيقولوا مين دي، وربطوا بيهم نظريات سوداويه جدا. ناس بتتكلم على استحواذ على اجسامهم من كائنات غريبه، وناس تانية بتتكلم ان دول اصلا روبوتات، والمشاهير دول اصلا ماتوا من 2018 ومن 2020. وبيتهيالي اللي شفناه كلنا من يومين في ملفات إبستين يخلينا متوقعين اي حاجه من الحاجات دي ان هي تحصل، خصوصا ان في واحد من ايميلات إبستين كان بيتكلم عن المشاهير دول، وكان بيتكلم في إيميلات تانية عن الاستنساخ البشري. يا راجل ده كفاية التوقيت الغريب اللي قرروا فيه من العدم ان احنا خلاص هننشر كل إيميلات إبستين مرة واحدة. الموضوع مش صدفة، الناس دي ما عندهاش حاجة اسمها صدفة. فهم بيمهدوا لإيه؟ بيمهدوا لنا الطريق ان هم يطلعوا ايه، او بيشتتوا دماغنا ونظرنا عن ايه هيطلع. تاني، الموضوع مش صدفة. الناس دي مفيش حاجة بتعملها ايا كانت صغيرة بتكون صدفة. زي مثلا الإعلان ده. We're interrupting our coverage. There has been a threat to publicly release. سيتم الكشف عن كل شيء. دي كانت الجملة الدعائية للفيلم اللي هينزل جديد Disclosure Day أو يوم الإفصاح للمخرج الشهير اللي مشهور في أمريكا كلها إن هو معروف بتصديقه أو بهوسه النظريات إن في حياة تانية وإن في السماء في كائنات تانية، ستيفن سبيلبرج. المشكلة بقى إنه إعلان الفيلم ده ما كانش إعلان فيلم طبيعي، أو على الأقل الناس اللي شافت الإعلان ما شافتهوش كده. الناس بدأت تركز في الإعلان وتفصصه حتة حتة، تركز في الأصوات وتركز في المشاهد، تبدأ تشغلها بطريقة بطيئة، ترجعها لورا، تطلعها لقدام، تعلي الصوت، توطي الصوت، في محاولة منهم إن هم يطلعوا أي حاجة من الإعلان ده. وكانوا بيسألوا نفسهم هل ده مجرد فيلم ولا ستيفن سبيلبرج بيحاول إن هو يوصل لنا رسالة معينة، موعد مع حاجة كبيرة وحدث ضخم العالم بيستعد إن هو يكشف عنه. وسؤال واحد بيتسأل طول الإعلان المخرج بيحاول إن هو يزرعه في دماغ الشخص اللي بيتفرج: لو أنت عرفت إن إحنا مش لوحدنا في الدنيا هتخاف؟ وانت بتشوف الاعلان ده هتلاقي ان في صوت غريب موجود في الخلفيه، صوت نقرات كده، نقط عماله شغاله على فترات زمنيه متساويه. النقرات دي هي اللي كانت موجوده في فيلم انترستيلر لو شفته، وده اللي خلى الناس على طول تقول ان هي شفره مورس. شفره مورس دي هي كانت شفره موجوده زمان بيحولوا الكلام لنقط وشروط. فلما الناس حاولت ان هي تفك اصوات النقرات دي باستخدام شفره مورس، طلع معاهم ان النقرات دي بتقول احنا مش لوحدنا. المشكله بقى ان الاعلان ده الوقت اللي هو ظهر فيه او الوقت اللي هو نزل فيه كان اصلا بالفعل الكونجرس الامريكي بيحصل فيه جلسات استماع وبيناقشوا حاجات عن اجسام طايره في السماء وكائنات غريبه بيقال ان هي اتشافت من شويه من الناس. يعني خرجنا اهو من ان هو مجرد فيلم. وخليني ازيدك من الشعر بيت: الشخص اللي كان بيناقش في الكونجرس الحاجات دي وبيقول ان هي موجوده بالفعل من حيث لا تعلم، بعدها بحوالي شهرين ظهر له من تحت الارض وثائق بتقول ان هو زمان كان مجنون. يا راجل كان في كمان جمله موجوده في الاعلان حرفيا كل الناس وقفت عند الجمله دي ومحدش فهمها. كان بيقول الحقيقه اللي تخص 7 مليار انسان. وديت المليون التامن ده فين؟ اتقص بالصدفه ولا محاوله منهم في ان هم يوصلوا ان البشر هم 7 مليار وانه المليار الثامن ده هم مش بشر اصلا؟ وهل ميعاد صدور الفيلم ده اللي هو 12/6/2026 هو مجرد ميعاد عادي لظهور فيلم عادي، ولا ده ميعاد هم مختارينه او محددينه
ان هم هيعلنوا فيه حاجه. حدث ضخم اتمهد له بملفات إبستين الاول. والاغرب انه في خلال بقى اليومين اللي احنا فيهم دول كل كلام الشخصيات المشهوره في العالم بقى عنهم. ايلون ماسك اللي طلع في لقاء بيهزر وبيتريق وبيقول ان هو مش بشري وان هو فضائي وان الناس اصلا مش مصدقاه. حتى باراك اوباما. Are aliens real? They're real, but I haven't seen them, and they're not being kept in what is it? Area 51? Area 51. كل الحاجات دي في الميعاد ده بالظبط هي صدفة؟ هل انت شايف ان هي مجرد نظرية ملهاش اي اساس من الصحة وان كل ده عبث؟ ولا جايز فعلا يكون في حاجة زي بالظبط الناس من فترة من 2 أو 3 لما ظهر حوار إبستين لأول مرة كان في ناس كتيرة بتكذب وبتقول نظريات مؤامرة ومفيش الكلام ده وي لحد ما الملفات ضربت في وشنا. بصراحة مش عارف، هو أنا مش من مؤيد نظريات المؤامرة، بس الحاجة اللي أنا متأكد منها أو الحاجة اللي دماغي بقت متأكدة منها خصوصا بعد الحلقتين بتوع إبستين إن أي حاجة ممكن تحصل. الناس دي عندها أي حاجة ممكن تحصل وعندهم مفيش حاجة اسمها صدفة. وفعلا لو بدأت تربط الأمور ببعض زي ما ربطناها النهاردة في الحلقة هتلاقي إن كل المواعيد دي صدفة صعبة. فقول لي رأيك في الكومنتات، ويا ريت تعمل لايك وتشترك في القناة. الموضوع مش هيضرك في حاجة ولا هياخد منك وقت، بس هينفعني أنا لأنه زي ما أنت شايف الريتش مضروب في الحيطة، فلايك منك مش هيخسرك حاجة. وبس يا إكسلانس، أتمنى تكون الحلقة عجبتك. أشوفك الحلقة الجاية.